السلام عليكم البنات، واش راكم؟ واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس في افضل الاحوال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ما ننساش نرحب بجميع مشتركي قناتي، نقول لكم اهلا وسهلا، نورتوا قناتي. ما تنساوش تدعوا لاهلنا في غزة واهلنا في السودان، ربي يشرح قوهم وينصرهم ويرفع عنهم ذا البلاء. حبيباتي، حبيت نشارككم بمشترياتي تاع شهر رمضان. يعني للامانة وللصراحه انا ما شريتهمش هذون، كنت ودعتهم في دارنا. يعني كانت جاتني اختي وجاتني ماما، جابوا لي المصروف اللي صرفوه لي، وكاين حويجات كما لحقتهمش دراهمي زادوهم لي من عندهم. هنايا البنات كما راكم تشوفوا كانت صرفوا لي مواد التنظيف، كانوا جابوا لي الصانيبو، كنت وصيتهم على تاع امير هذاك الابيض، mais كي جابوا لي هذا ما عليهش، يعني ما ديروا فاني بريحته ما شاء الله. كانوا جابوا لي فاني الصابون باش عندي شلالك باش نغسلهم، وكانوا جاني شو يقولوا ايزيز. même فاني جابت لي الحمص كما شفتوا، جابت لي شو يقولوا فاني من عندها طماطيش وفلفل قرع ازيز. هنا كما شفتوا كانت ماما شرات لي القهوة، شرات لي 2 كيلو، واحدة خضراء وواحدة عادية، وريحاتهم لي عاد لي يرحي وقلاتهم لي وريحاتهم لي عادو كما راكم تشوفوا هنايا. باش كما قلت لكم انا بنتي ما نقدرش نقلي عليها الدخان هكذاك باش نتهنى في رمضان، الحمد لله على فضله. كانت شرات لي هذون زوج باتين باش نديرهم للقهوة ولا نديرهم كاش حاجة. وكانت فاني شرات لي هذا الرند ما شاء الله تبارك الرحمن، كما راكم تشوفوا فيه اخضر معناتها الله يبارك. فاني كانت شرات لي هذا الطابله اللي راكم تشوفوا فيها، هكا معولة كش ما ندير فوقها حاجة. وكانت فاني شرات لي هذا بطوان سيري باش نفرش فوق الطابله. وشرات لي فاني البرقوقه، الجلبانه، قطي طماطيش، شرات لي قرعه زيت كما شفتوا. شرات هذه صراحة عطاتها لي ما شراتهاش، هذيك تاع الكرموس. شرات لي هذو الصفايات وعطات لي هذه الملاحة. كانت فاني شرات لي هذا المايس قبت 10,000 للذراري باش نعود ساعة وندير لهم فيها هكا ولا ندير بها سهره مع التاي. كانت شرات لي فاني قبت 50,000 عنب، هذا الاخر باش ندير فيها هكا كاش معناتها كوكا ولا ندير فيها التمر. انا صراحة حاولت ندير فيها التمر دقله يعني رمضان ب10,000. شريت لي هذون فاني 3 ب10,000 باش نقلي البوراك نديرهم بهم. وكانت فاني شرات لي هذون ب3 ب10,000 كما راك تشوف فيهم باش نمسح بها الكوشة والبيفي. كانت فاني شرات لي هذه القلايه تاع القهوة، قلت لها نغلي فيها القهوة مخلطه ولا ندير فيها حليب ولا هكا، فاني ب25. وها شرات لي فاني هذا القصع هكا باش نعجن فيه، لانه القصعه تاعي انا كانت تقطعت لي كايتين وعاد تجرحني في يديا. شراتها لي ب60,000 كما راكم تشوفوا. فاني شرات لي 5 كيلو سكر. شرات لي هذه الطابله هكا صغيرة، هي صراحة كانت راح تشري لي واحدة من نوع اخر mais ما لقيت مقضى وشرات لي هذا، على الرغم اني مرة ما عجبتنيش، mais قلت لها كان ديباني بها وقت حتى نفرج ربي، خاطر صراحة تحسوا باللي الاخر تاعها غير كرتون. هذه تسوى 50,000. قلت لهم ندير فيها هكا قهوتي، يعني هكا كما تعرفوا تاع الزعبيل. ما شاء الله تبارك الرحمن كما راكم تشوفوا كراعيهم اللي عجبوني صراحة. تمنيت لو كان هذيك الطرحة تاعها تكون فاني كما نفس الحطب تاع الكراعين، mais الله غالب. هنا كما راكم تشوفوا فاني كانت جابت لي الدقله، شراتها لي من عندها كما راكم تشوفوا. شرات لي هذيك الزبدة، شرات لي هذه شو يقولوا التمر كما راكم تشوفوا. هذه مشترياتي يا البنات. حاولت ما ننسى والو، يعني نوريكم كاع واش كاين. شرات لي فاني الخماره كبيرة، شرات لي فاني الملح كما نقولوا حنا الربح. جابت لي فاني هذا التشينه للذراري لانهم مرضى كما تعرفوا. ثاني كانت جابت لي شو يقولوا، جابت لي فاني بيدوت 20، كانت دبرتولي لي صراحة، هي ما عندهاش، يعني كانت دبرتولي كما نقولوا حنا، طلبتوني من عند صحاب العرب باش كان نصوم عليه نهاراتي، فاني نصوم عليه رمضان ان شاء الله كتب ربي. كانت فاني جابت لي هذا شوية الفريك كما راكم تشوفوا هنايا، قلت لها باه نقلطها مع شوية الملمس العادي باش نعود نطيب بها. هنا فاني كانت هذه اختي جابتها لي صراحة من عندها من دويرتها، يعني خضايره من عندها. جابت لي فلفل وطماطيش، يعني خضايره من دويرتها، ربي يحفظها ان شاء الله ويبارك فيها. كانت شرات لي نص البلاك تاع البيض وغير شافها راجلي زهق زهقه واحدة، انا نغسلو ضربه بالاحمر ولا ضربه كاش عفريت، قال لي من دركا تكمليه ما تخليهمش. كانت جابت لي فاني هذه الحزبه تاع التوابل كما راكم تشوفوا هنايا البنات، فيها كاع التوابل. فاني كانت جابت لي فاني شو يقول لها رابطه تاع بصل، وكما تشوفوا جابت لي هذا البطاطا. يعني سمحوا لي كان القش كاع متشتت على بها، راني نجبل بالحاجة كل ما نتفكر. انا كانت جابت لي العرعار باش نبخر عليه قمايط حنان ولبستها. جابت لي فاني هذا الطاس من عندها، عندي واحد صغير زادت لحقت لي هذا، وجابت لي هذا باش نعمر فيهم الماء كما راكم تشوفوا البوادين. جابت لي فاني خشت. الدقيق كما راكم تشوفوا فيها، وشرات لي الدجاجات هذونا. صراحة كنت نشوط فيهم انا واختي، يعني انا شوط واختي تقطع، يعني قالت لي نعاونوا قدام لا نروح. هنا كما راكم تشوفوا البنات كنت شوط فيها، قلت انا باش ندسم. وثاني كانوا ناقصيني الساشيات، ما انا قلت ان كنت معاونة ندسم، خفت انهم يفسدوا لي هكا وتفوح ريحتهم، يعني ما انا نقيت مليح مليح من الماء والملح والخل، ما كاش عندي القارص يعني باش نقيها به، ما انا اكتفيت بهذا كما راكم تشوفوا هنايا البنات. درت يعني غسلتهم ودرتهم يقطروا، ودرت في السويشيات العادي، وكان كنت معاوله كل حاجة نحاول نديرها وحدها، بصح بما انه الساشيات كانوا قلال ما انا درتهم قاعدة مع بعضهم. كي يشري لي الساشيات ان شاء الله نعاود نوزعهم نعاود نرققهم. هنا الكبدات كما راكم تشوفوا، يعني هذه الدجاجات شراوهم لي، تشريهم وتذبحوهم ثم وينقيهم لك من الريش، يعني ينقيهم لك ثم ويبعثهم لك. وفيهم الكبده والكنزه حاشاكم والقلب، يعني ما يتنحوش هذا النوع من الدجاجات. صراحة ما كناش شرينا كلش لانه نقص دراهمنا، ومازال نقصنا كما تعرفوا الزيتون، كما الفرماج، كما بزاف حوايج، الديول، كما طماطيش، كما ان شاء الله كتب ربي الا شريتهم نحطهم لكم. وهنا يا البنات كنت شفت التدبيره تاع الرند باش يبقى هكا خضر، يعني يبقى محافظ على الاخضرار تاعو، يبقى هكا كما نقولوا ما يفسدش، ما يبس، ما تجي فيه ديك الكحوليه. ايا قلت نجربها ونشوف، يعني اذا ما نجحتش نخرج لمولات التدبيره من التليفون. المهم كما كتشوفوا هنا يا البنات كنت بديت نحفيه، يعني بديت نحفيه بالوحدة كما بالورقة بالورقة. وكان هذه اللي يابسة نزهه خليتها باش نبدا نستعملها في النهارات، وهذيك الورق الاخضر داك الزين اللي شاد روحو قلت نخدمو نحو كما كتشوفوا نقي فيه ونديرو في هذا. كانت عندي هذه الساشيه تاع الفريجيدير قلت نديرها فيها. هنايا عمرتها وبديت تخرج فيها بالهواء كما راكم تشوفوا، لازم تخرجوها الهواء كامل، ما تخلوش فيها ريحه الهواء، يعني تحاولوا تخرجوه كامل. هنايا فاني ضغطت عليها حتى نخرج كامل هذاك الهواء، وبديت وسكرتها باش ما يعاودش يدخل هذاك الهواء وتفسد، يعني ما تنجحش. ودسيتها في ال congélateur، ان شاء الله في رمضان نرد لكم الخبر. وهنا خليت هذول باش نغسلهم بعد نعود نستعملهم. هذول صراحة ما عرفتش اذا يتقرصوا ولا لا، ما عرفتش نديرهم، عجبوني هكا خضر. هنايا كان راجلي في ذيك الاثناء كان متعفر مع الفورني، داير معاه حرب لا يشوفكم. جيت فاني صورته، والبنات اللي قالوا لي علاش شفناه شاعل وقلت مش ناجح. صراحة نارو حمراء، يعني normalement الفورني يعود نارو زرقاء، ما تعودش نارو حمراء. حنا كانت نارو حمراء وبيضاء، على بها قلت لكم راه مش ناجح. هنا كما تشوفوا البنات كان راجلي نحلو هذاك القبو تاعو، يعني ذاك المقطع تاعو، باش هكا كي يشعل يدفينا الحالة، لانه ذاك الاخر كان منقص عليه الدفا، ما كانش يلحقنا كاع البلايص. هنا البنات كما تشوفوا كان يشوف فيه يعني كبير ولا لا. لقيناه نفس الحجم تاع الفرن تاعنا القديم. هنا كما تشوفوا البنات نحينا له فاني هذا الاخر تاع المراية تاعو، والامانة كنا لقيناه مصدي كاع ما نحكي لكمش. هنا هذه هي البنات. كما راكم تشوفوا كنا بعد ما كملناه ركبنا له هذوك الجعبات، عاودنا ركبناهم له وعاودنا شعلناه، وفاني نفس الشيء كانت مازالت نارو حمراء، مانيش عارفه واش انا راح نديرو له. هي normalement تعود نارو زرقاء. نقيته شوية معناتها من داك الصدى وداك الحاشاكم داك الوسخ، ومازال العكس الداخل كانت مازالت القبره. المهم يا البنات هنايا كنا شعلناه كما راكم تشوفوا، ها هي مازالت نارو حمراء، يعني هي قال لك راها من ال danger انه تكون النار كما هاك، لازم تعود زرقاء كامل باش يعود هكا محسوب ناجح. هذه يا البنات قلت ندشن هذه الطابله هكا نبدا بها من دركا. كنت درت دوك حبيبات الشينا اللي جابت ماما، درت منها نص وخليت النص هكا باش ان شاء الله قدوة بعد ما ان شاء الله معوله قدوة نبدا نصوم ان شاء الله، عندي نهارين نصومهم، قلت هكا باش نحطهم ان شاء الله. يعني حبات الشينا نسهر عليهم بعد الفطور. هذه هي البنات، هنايا كنت لحقت نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، وفي امان الله غالياتي.